هون علينا. نتشمر اطلب والعون منكم، كذبتوا لا لكم فضل علينا، ولكن قل مع ابن سعود قمتوا مع مبارك وقفتوا والتقينا، وعليكم بالطريق الرأي مخيم ورجعتوا مع مبارك خاسرين. أعنتوهم علينا وانهزمتوا، عوين الخيب قبل المستعين، فلا نلتوا مديح ولا سلمتوا مثل من عايد يما القريتين، وتقول الضيغم وشلتوا جواده وخلقتي ملك فتنا سنتين. اقول انت تتحمى كاذب وكاذب فلا شالوا عموم الطير فينا كذوب، وبالخطا عند تعمد لعنك الله لعنة كل حين. كذوب وبالخطا عند تعمد لعنك الله لعنة كل حين. تقول انه دليل اللي غلبكم، وتقول بكل وقعة فايزينا، ونسيت الغزوة اللي تتغزاها حدا اللي مخجاز مسيطرين. ابن عون الشريف اسمه محمد غزاكم وين فعلك طيبين، وذكر كمان ملقى انت حيث ولا تخفى عليك ولا علينا، وشواهدها قصيدة غزاكم ونفس النص موجود لدينا. وغزانا والتقينا بحقوقك، وحنا اللي ثبتنا من تحينا، تقابلنا وصار الصبح ظلمة يجيب من الفزاع راس الجنين اصمد في الريس، سنة 90 ليلة سنة عيسى الغدة مثلينا وجزونا وطير العز غنى اناشيد النصر للصامدين بذاك اليوم، سمينا الطنايا طنايا منها باليطنين. بذاك اليوم سمينا الطنايا طنايا منها باليطنين، طنايا مرمين بالمهونة ولا نرضى المهونة ما حيينا، طنايا الذل ما ننزل جواره وعلى انفسنا المذلة ما رضينا، طنايا ونطحنا كل غازي ترى عاد خوف من ينزل علينا. طنايا ونطحنا كل غازي ترى عاد خوف من يجبل علينا، طنايا من حرمنا له ضربنا وصب الويل فوق اللي يجينا، طنايا نارد خياط المنايا يسود الحروب مجربينا، طنايا عندنا تحل القضايا حرارة من العلالي معتنينا، طنايا نكرم العاني ونعطي وعطيانا الجلايل يعطينا، طنايا نكرم العاني ونعطي وعطيانا الجلايل يعطينا، فكم من واحد طنايا ونقانا كل ضايف يشوف العز من ساعة جينا، فكم من واحد ما يقول زبدنا زبدنا مستضيف ولا حمينا حمينا من اللي جاي يطلب حمانا ودحمنا كل غدارونا حينا. طنايا يوم رماح القوم تخطي تصيب رماحنا مما رمينا، طنايا فعلنا فعلنا يترخ ويبقى ما على البيد بقينا، تدارسها الاجانب غير حنا عظيم لو جحدها الجاحدين، طنايا هم سلاطين الجزيرة وهم الحكام في ماضي السنين، طنايا من الزمن قرن حكموها عام 20 معهن حاكمين، تسيدنا وسقنا بالقبايل قبايل نجد كنا لاودينا وتسلطنا بحد السيف الابكر وزحنا من تولاه ولينا، على يدنا هدفنا حكم دولة وعلى يدنا دولتنا بنينا، تسيدنا وسدنا بالقبايل قبايل نجد كلها لاودينا وتسلطنا بحد السيف الابكر وزحنا من تولاه ولينا حكمناها بقوة ما يهدون، اخذناها ليدينا على يدنا هدمنا حكم دولة على يدنا لدولتنا بنينا، وكتبنا اسم الطنايا فوق عركة واسم من كان يحكمها محينا، وفتحنا في سجل الحكم صفحة وصفحة من حكم فيها طويل حكموا فيها الرشيد ابطال الشمر، نعم هم من حكم حكم المكينة وترى شمر فايلهم متعجز تراهم ملفعون المقدمين، تلقبنا بغلطة من غلبنا لكثرة خلطنا الحايل علينا، تلقبنا بغلطة من غلبنا لكثرة خلطنا الحايل علينا، على الأفداد قاسين وصياري بنين إن الجبال ولا لنيلها طنايا، على الأفداد قاسين وصياري يلين إن الجبال ولا نلينا، طنايا وانتخينا كل مبليت وشحنا الهناج وانتخينا ولقينا كل مقدام مجرب وجمعنا الجمع وبالجمع التقينا، وخذنا دار مصوت الشمر بدل الهذلول سيفين الرمينا مشى هاي اسلام مليون هيفا تنخوى واتخذ المليمين وفعل فعل وفاروق للطنايا وعلى فعله خصومه شاهدين ونوام الشيخ بن هندي بحايل وحنا. من نوانا لعنوينا تحركنا ونزلنا الابحر وقصرنا عنوة الشيخ وعنينا وتقابلنا الضحى والشمس حية خزر فيها وحنا الرابطين، ورجعنا للجبل معنا الغنايم اويدنا. اليوم منا غزينا وفعلنا المعجزة فيكم بقى وذبحنا كل طاغي ما طغينا. 3000 ما تتصوب نهارا في شاب المرضعين، نهارا في سوينا الهوايل على اغلب جمعهم، حنا قضينا صفا بقى عليها الدم غطى، وكم مرة الشيخ الا وطينا صفا بقى عليها الدم غطى، وكم مرة الشيخ الا وطينا. شديدتهم حلف وقتهم وطلق فلا يخفي بدا عمره يمينا، وحصلنا الكويت شهور 4 3 قلاع بالجهرة بنينا، ولا ذوي حمى الانجليز عنا وفعلنا المعجزات ونسنينا، ونخانا الشيخ من ثاني وجبنا كما العادة ينخينا مسينا. امرنا الضيغمين نمشي وسرنا البنيات والبحرين جينا، وصلنا الجو من ثاني وغرنا على جمع غزاة الطامعين، وهزمنا جمعهم والكل يشهد شواهد. ما ذكرت القلعتين الى يوم برزان تعرف دلايل فعلنا لو ما حسينا، الى يوم برزان تعرف دلايل فعلنا لو ما حسينا. يكون ان الفعول الفعل فاعل وحدنا للطعام الفاعلين، وغزينا الجوف يوم رويل زاد وهدمنا دونها الحصن الحصينة، وذبحنا بالهنادي كل خير بقطع الراس للغادر جزينا علينا ودهم بالزود لكن تطيح الروس ما تعلى علينا. علينا ودهم بالزود لكن تطيح الروس ما تعلى علينا. وغزينا المنتفذ بأطراف دجلة هزمنا جمعهم يوم ارتقينا، هزمنا اللي مع مبارك يحامي عن الفزعات يا ما لنا عينا، ولكن نتمادى في غروره تناسى فعلنا مجد نسينا، وجفا قيمة غروره نص جيش جدال الكبر واسمه فينا يقود دموعنا شبل مجرب شجاع ما يذل ولا يلينا، شجاع كلها نجد تهابه ويهابونه على البصمة فينا، شجاع كلها نجد تهابه يهابونها البصرة وجينا. لها الشيخان يهدون الهدايا ولها الفرسان هيبة خاضعينا، سلاطين الدول تاخذ حسابه ولا حد فيه يقدر ينتهينا. وجميع آل الرشيد ابطال شمر لهم فعل وتاريخ مبين، اجمعوا بين العمارة والشجاعة وبين اللين والعزم المتينة، ولو نجدوا حموها واحتموها اسود الغاب حامين العرينة، اسود ما يهابون المعادي اسود يقهرون المعتدين، اسود ما يهابون المعادي اسود يظهرون المعتدين، اسود اسياد كانوا معجزين، اسود عيال اسود محنكين، اسود اسياد كانوا كل سيد هم الاسياد رغم المنكرين. وترى شمر تميزهم ثلاثة بها عن غيرنا متميزين، فخان الحاتمي من دور حاتم أبس مع الشجاعة ثم دينا ورثنا الجود من ابو الجود حاتم من الامثال تضرب كل حين، وسكننا بالجبل قبل النبوة وما بعد النبوة حمينا ونحينا عند جبلنا كل طامع بحد السيف قطع الوتينا، براضي نجد تترفرف علمنا ومن البحر حتى الرافدين تحت راياتنا تمشي قبايل ومن يعصى على داره مشينا، وحنا اهل المروة والاخوة واذا ضاقت على المبلغين، وكنا اهل الرياده والسيادة لنا تخضع ارقام العالمين، طلايا للمعالي فوق درجه تنام المرجله فوقه وجينا، طنايا قولنا تشهد فعايلها للفعل الاكيد مؤكدين، طنايا قولنا تشهد فعايلها للفعل الاكيد مؤكدين، لنا التاريخ يشهد ما الحقايق مع اهل العرف فيها شاهدين، حقايق لو جهلها مثلها يفتير الناس ما هم جاهلين، حقايق لو جحدها كل جاحد سبيل وتتبع غصب السبيل، حقايق حق كتبتها وثايق لها التاريخ واثبات ضمينا، ولا حد يدعي مثال غيره سوى اللي عن الفعايل عاجزين، ولا احد ينكر افعال ولا احد ينكر افعال القبائل سوى اللي من فعايلهم غبينا، ولا ينكر. الرسائل شو أهل الثرثرة والناقصين يظلم. أو عاش الأمر ظالم عليه سلط الله ظالمين، وقال إنها الغالب والأقوى عليه سلط الله غالبين عليه.